ما يمكنلكش تمشيو لبروكسل ما دوزيش هاد ال magasin. شوفوا ضربوا لي على الصفر، هادشي راه كله promotion. هاد ال magasin شوفوا غادي هانتوما الطويجنات كي دايرين، عرفتي راهم 5 اورو حاطينهم، ولا هانتوما 5 اورو، هادو 3 اورو. راه عرفتي شوفوا هادو ديال حمقوني حمقوني ديال الكوزينه، عرفتي 7 اورو رخيصه. البنات اللي في بروكسل راه شوفوا ال service 30 اورو، شوفوا كي داير، شوفوا كيحمق كيحمق. هادو ديال la soupe، هادو الطبيصلات. شوفوا هادو راه هاد ال magasin هادي ماشي هي هادي اللي مشيت دخلت لها في اللي قبل منها، لا لا لا، هادي بوحدها. واخا تشوفوا 59 ماشي ال prix، راهم دايرين ال promotion، دايرين les soldes. راه شي les périodes الناس اللي بغى يطلع دابا لبروكسل يتقدى هي هاد les périodes هادي. شوفوا هادو 25 اورو، عجبني style ديالها، 25 اورو بهاد الكويسات ديالها وبهاد ديك المغرفات ديالها. البنات راكم تضربوا على هاد 20% لهاد، ولكن راه طايحين ب 5 اورو، 3 اورو. المهم كيما شريت انا اختي un euro، وقيلا un euro لا غلا على مسكين. شوفوا les moules، شوفوا les moules، ها هما راه الانواع والاشكال. صدقوني انا ال magasin اللي كندخل لها شفتو un euro ولا ما شفتوش. المهم البنات والله العظيم راكم تجيو راكم ما تندموش، surtout هاد la période هادي. ها بحال اللي شريت 5 اورو، ما كذبتش عليكم، راهكم الضخو. راه كنشوف نقول لكم tellement كنبقى ملهيه ما كنصورش شحال من بعد كضربني التوقيته وكنهز ديك التليفون، انني كنبقى دوز هنا دوز لهي، شوف هادي حط هادي، خص الوقت. راه شحال من غيو والله ما درتو، لانني tellement عندي في راسي خصني نخرج نسربي دغيا، كنشوف غير les nécessaires باش نمشي نشوف حوايج اخرى. شوفوا 8 اورو راه غزال مباشره، احسن ما كتشوفوه هكا في احسن ما فاش كنصوروه مباشره، يعني التصويره ما عطاهش حقه. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي كنحط لكم. بالنسبة للاثمنه هاد ال magasin هادي راه صورت لكم من l'entrée ديالها باش تعرفوها، راه ساهله ماهله، واللي بغات l'adresse نصيفط لها l'adresse، ما كاين حتى مشكل. شوفوا هاد les bonbonnières هادو زويونين، شوفوا كي دايرين، راه هانتوما راه هما يهضروا على راسهم بلا ما نهضر عليهم انا. شوفوا 3 اورو، هادشي راه 3 اورو كما كتشوفوا، 3 اورو، 2 اورو، 4 اورو، 1 اورو. المهم شو نقول لك، ما غالينش، اقسم بالله ما فيها الغلا. هانتوما 3 اورو، شوفوا ضربوا لي على هاد بالنسبة كتحطوا فيها l'apéritif ولا شنو، non ماشي l'apéritif، ما نعرف، ما نعرف انا ماشي شوميشه قلت لكم. المهم شوفوا un euro، شفتوه؟ شوفوا هادو عجبوني 2 اورو. البنات هادو اقسم بالله اللي جا خصكم تجيو بالطوموبيل، لان على يديكم راه ما تقدوش تهزوا. انا جيت محمله ديك النهار. ضربوا لي على هاد.